لازم ننتقد نفسنا، لازم نقول الصح والحقيقة. ماذا فعلنا؟ علاقتنا بالكرد زينة؟ لا. بالسنة زينة؟ لا. مع بعضنا زينة؟ لا. مع مجتمعنا زينة؟ لا. نبكي على ضحايا الشهداء وعوائل الشهداء بالتلفزيون، سوينا لهم صفر. نسرق قوتهم، نسرق قوتهم. لما أدرنا الحكم طيني واحد زين سوينا، أنا أقول لك سوينا شيء واحد، وهو خليناهم يلطمون الحرية، وخليناهم يعتبرون أكبر مكسب أنه نمشي من البصرة للكربلاء. هذا طموح الشيعة في العراق، هذا طموح الشيعة في العراق، هذا هو طموح الشيعة. أين طموح فقرائهم؟ أين طموح اللي يريدون يتعلمون؟ أين طموح اللي ما عندهم لقمة يأكلوها، اللي ما عندهم فرصة للحياة السليمة واللي هم ماكو شيء. علمناهم يلطمون ويدقون ليل ونهار، 20 مناسبة وفاة وولادة بالسنة لازم نعطل. يموتون على المشي، واللي يقول المشي لك شو تسوون بيه يطلع من الملة. يموتون على المشي، واللي يقول المشي لك شو تسوون بيه يطلع من الملة. وهذا استغفال. أن يكون آخر طموح الشيعة أنه يمشون، أكو أكثر من هذا الاستغفال. أن يكون آخر طموح الشيعة أنه يلطمون يضربون زناجيل وقامات، هذا طموحهم. أكو أكثر من هذا الاستغفال بعد، أكو أكثر من هذا الاستغفال بعد.